تاع شرشال سكناهم. وين؟ اللي فيهم 54. تاع 54؟ لا، c'est لا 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 لا. من اه سيدي غيلاس. سيدي غيلاس. سيدي غيلاس درته من القرعه، c'est bon. صحيح. هذوك كيف هضرنا عليهم، قلنا درت خدم فيه نسكنوا. اه. درت لهم القرعه كي قلت لك. درت لهم la séparation باش يقدروا. C'est bon، درت la séparation، ال goudron. اه. سنيت سونلغاز ودار l'électricité parce que c'est partiel مع l'essentiel. اه. وكي قلت لي درت لهم ال positionnement. غادي يدير لهم branchement provisoire. قال لي هي. آه. ندير فيه. اه. ايه، gaz، électricité. وقت سكنوهم؟ Si vous voulez، دوك يخلص بك ال branchement تاعو نسكن. اه، قول لي سكنوهم. هما on peut faire ثاني حاجه في النص. شحال فيهم؟ ديرهم ديرهم. هو انا pré-affectation سيدي غيلاس 54 و 50 حجره. pré-affectation تاع 5 juillet. هي اها. مم. حجره النص ما كانتش. ما كانش. ما كانتش. تاع سيدي غيلاس ما كانش. c'est que اه كان. c'est-à-dire كي نكملوا تاع سيدي غيلاس. تاع 5 juillet ما دخلناهمش، 5 juillet سكنوا normal وحدهم. تاع سيدي آه. غيلاس. إيه. تاع حجره النص نعم. كيف كيف. حجره النص ماهوش تاع 5 juillet. ايه، تاع حاجه النص نديرو. نديرو officiellement. إيه. Voilà. شحال عندك هنا شحال عندك من projet هنايا في حمر العين؟ حنا عندنا les 30 وعندنا les 200. 30 خدام، 150 اللي يصير بينهم خاطر هذيك. ايه. اللي رحنا لهم هذوك. إيه. اللي لقينا ما عندهمش الغاز، انا ندير لهم الغاز و les 200. كاين ارضيه باش نزيدو هنا social؟ ها؟ كاينين. اراضي domanial. وين؟ وين ريتو؟ لا، عندنا 5 شهور، عندنا قطار في النار كنا proposé نا باش يكون اطار سكن وعندنا. وراك متاكد باللي خرجنا شوية تيرا. فلاحي؟ لا لا، متاكد ماشي ما فيه. fiche technique. لا، ماشي la fiche technique. لا لا، قصدي لا. فلاحة مع les لا. domaines. لا، تاع les domaines. درتو عندنا في شوية. الدولة خرجنا commission chantier. ماشي بعتونا. واش كانوا قبل؟ كانت وين ريبنا في 5 ايه، بصح واش كانوا قبل؟ كان قصدي une cave coopérative كبير في قطار. هم؟ Une cave coopérative. فلاحة. كبير. لا لا، بصح عملك دولة fiche technique فيها 8900 متر مربع، يعني طابع إيه. قطعة الأرض تابعة الأملاك. بين نهضروا فلاحه. فلاحة ما كل اراضي تاع هادو تاع المستثمرات املاك الدوله. لا لا، mais كلها املاك الدوله، وماشي معناها فيها ما فيهاش الشجره ماهيش فلاحيه. شو الوالي هنايا j'ai lancé la.